بقول لك ايه يا بابا؟ لو سمحت بقى كنت عايز فلوس عشان عايز انزل احلق لحسن. انا بص شعري كبر وبقيت 24 ساعه ماشي بالكاب. وماله الكاب يا حبيبي؟ مالوش يا بابا، بس عايز احلق كده عشان شكلي يكون حلو. بتحلق بكام انت؟ يعني بحلق ب50، لو بروق على الحلاق ب20، يعني كله على بعضه 70 80 جنيه كده. نعم اللي انت بتقوله ده يالا. في ايه يا بابا؟ مالك يا بابا؟ ما هي الاسعار كلها كده دلوقتي. امال انت بتحلق بكام؟ ب5 جنيه. وده بيعمل لك ايه يا بابا بال5 جنيه دي؟ لا ده بيروق عليا وبيظبط لي الجناب كده ويقصقص لي من فوق شويه وبيشد لي على شنبي. لا الصراحه بيروقني. بقول لك ايه، انا هعمل معاك حركه جدعانه. خد كده ال10 جنيه ديت وبوس ايدك وش وضهر. انا عامل بيها ايه يا بابا ال10 جنيه دي يا بابا؟ صدق يالا ان انت عيل بارد. امال عايز كام يعني؟ يعني هات 50 جنيه حتى بابا. بقول لك ايه، مفيش غير ال10 جنيه دي، هتاخدها ولا مش هتاخدها؟ لا مش هاخدها بابا، وان شاء الله عني ما حلقت. وفرت 50 جنيه. ايه اللي عايز تحلق بيها دي؟ ده انا متجوز امك ب50 جنيه.